آل سعود، نحن سنرسل درع الجزيرة إلى الأنبار وإلى الموصل وإلى العراق حتى يحررها من الجيش العراقي ردا. ومن الحسين عبد صرح يريد يطب الأنبار، عبد صرح يريد يطب الأنبار، صاير حوكم الفزعة كبيرة، شنو من شوكت صاير تحمي جيران وراسك حيل مستعدل ضميره، انا الادري براسك شاد اثنين عبد ومن شوكت شديت غيره، انا الادري براسك عبد صرح يريد يطب الانبار بدون مدافع، فدوى اروح لك، اوقف مكانك فدوى اروح لك، عبد صرح يريد يطب الانبار، عبد صرح يريد يطب الانبار، صاير حاكم الفزعة كبيرة، شنو من شوكت صاير تحمي جيران وراسك حيل مستعدل ضميره، انا الادري براسك شاد عبد ومن شوكت شديت غيره، يسولف عبد، يسولف عبد، يسولف عبد، شو تريد الانبار؟ شلون تريدها تفلى بصريره؟ ولا تخاف العرب، ولا تخاف العرب مطينكم عين، عبد خاف العرب مطينكم عين، او حكيت وصفقت لك كم مزيره، اذا جوك العرب بعيون الاكبار انا احكي وياك بالعين الصغيرة، لان عندنا كبيرة، عندنا كبيرة عيون عباس اذا رمشت قبر جدك تديره. عبد خاف العرب مطينكم عين. حجي حجي بس شوي، بس عن بس خاف العرب مطينكم عين، او حكيت وصفقت لك كم مزيره، اذا جوك العرب بعيون الاكبار انا احكي وياك بالعين الصغيرة، لان عندنا كبيرة عيون عباس اذا رمشت قبر جدك تديره، ولك هذا العراق توضى وحشية، عبد هذا العراق توضى وحشية، حرام تسولفه وما بيك خيره، الورد ما يميل عدله يخضر جلال احتراما للصرايف والحصيره، عبد بس قول اجي، بس قول اجي واحنا نتلقاك. اسمع عبد، عبد تسمعني، عبد بس قول اجي واحنا نتلقاك باستقبال ما شايف نظيره، راح استقبلك للكعبة شو تقول؟ ومو بسلاح اجيك او لا حظيرة، وهو الدرع علق من باب الحسين بعد يتمسح بدرع الجزيرة، وهو الدرع علق من باب الحسين بعد يتمسح بدرع الجزيرة، ولك عندنا شباب تكرز الموت، عبد عندنا شباب تكرز الموت، تذب على الموقف الشهقة الأخيرة، الموت اصلع عراقه ونشرط عليه موت، نريد هجي، نريد هجي وعن بصيرة، شرطنا ويا المناية بكيفنا الموت، ما لاقلنا نقعد ما نشيره، ولهذا واحدنا بنعشه ونخايش بتابوته ويرد العشيرة. اختصاصك عبد، اختصاصك راعي بالك تنبش عيون، اختصاصك راعي بالك تنبش عيون، ترى عنبش فهد راعي الحميرة. عبد انتباه، انتباه، عبد صاير شريف من شوكت هاي، عبد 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 صاير شريف من شوكت هاي، على طار الشرف، على طار الشرف، على طار الشرف نطلع بصيرة، صدق ما قلت لخيتك روحت، لا هذيك راحت بحجة أسيرة. عبد صاير شريف من شوكت هاي، على طار الشرف نطلع بصيرة، صدق ما قلت لخيتك روحت، لا هذيك راحت بحجة عسيرة، ده جرح ديتك، ولك جرح ديتك من حضن الأجناب، جرح ديتك من حضن الأجناب، مو شاران واصل للظفيرة، ترسوت العبيب، ترسوت العبيب احفادك سعود، ترسوت العبيب احفادك سعود، خالولات صرت من السفيرة، اذا تقطف حشن قطفك صلاوات، مو لجلك لجل ولد الأميرة، بخدكم بالبقيع وبالقعد بي، وإلا زمخة كافع للجزيرة. يا خاين حرمة إبراهيم، يا خاين حرمة إبراهيم، لك يوم ان نجيك ونذب سمك من زفيرة. نجي نشل على بابك شلة صقور، ونخط على الكعبة، نخط على الكعبة، نخط على الكعبة قطعتنا الشهيرة. الحج ممنوع، الحج ممنوع، بس للشاب حسين وخلى يطبها بثياب القصيرة. وعلى اسمك حتى لا اطيل عليك وراء الشعراء، على اسمك الى نواصب علي، على اسمك حاربانا باول المصرع، على اسمك حاربانا باول المصرع، وخذناها على زودك لا تظن نرجع. الوطن هذا العلي والما قبل يطلع، الوطن هذا العلي والما قبل، صوت واحد، الوطن هذا العلي والما قبل، الوطن هذا العلي والما قبل، الوطن هذا العلي والما قبل. والراية تظل عد الشيعة، والراية تظل.